بسم الله بديت وعلى نبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم. إن شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير. تحلية سهلة بنينة خفيفة، وبما أن في وقت الفراولة اقتصادية، حتى يعني ماشي في وقت الفراولة. اللي مخبي الفراولة راح يلقاها كي الحسنة. كشتوها من الداخل كيفاه تجي كريمية، تجي ما شاء الله. المهم نروح مباشرة للوصفة. عندي كمية تاع جاتو، اي جاتو عندكم، وندير لكم مكسرات. انا هادو ما نديرهم من التحضيرات، يعني دايما نكون مخبيه نرحي كي نرحي بزياده، وندير في باطا ونخبيها في المجمد ولا في الثلاجة اذا كانت يعني ما حش نطول به، ونبدا نستعملو كي نحب نخدم، ما نقعدش نرحي كل خطره، خصوصا في رمضان. زدت له يعني هاد الكميه، عندي واحد 100 غرام تاع جاتو ولا قل شويه. زدت له يعني كميه تاع المكسرات اللي تحبوا. انا درت كاوكاو محمس ومرحي، وضفت واحد 3 مغارف كبار تاع الزبدة دايبة. كي لميتو هاكا وشفتو خلطتو لميت، لقيتو ما يتنحكمش، يعني يعاود يتفتت بالخف. ثم زدتلو مغرفة واحدة تاع الحليب تلملي. دوك تشوفوا القوام وقتاش نحبس، كيما تقدروا تكملوا غير بالمارغرين ولا زبدة. شوفوا دوكا، ها أو يتحكم في روحه. هنا نحطو ونبدا نعمر في ليكوب تاعي، يعني خيروا الكيسان اللي حبيتو. انا التحليات يعني جينيرالمون نحبهم في كيسان صغار، لانه التحليه تزيديها هكذاك مور الماكله، ولا خصوصا مثلا اذا كنتي درتي طابله بالطبع، الله الله وكلاو وشبعوا لضيافك ولا لعائلتك ولا في رمضان، ولا يعني هذا ديسير برك، ما نكتروش. ولكم الاختيار نتوما. بعد جبت مغرفه، عبصتهم شويه باش كي ندير الكريمه ما تطلعليش الفوق. هنا شوفوا عندي الحليب، انا كميه صغيره درت كاس حليب، 2 مغارف سكر، لانه حنا في الدار يحب الزوج تاعي يحب بزاف الحلو. تقدروا ديروا مغرفه برك. نزيد مغرفه تاع المايزينا معمره مليح مقببه، هاي ليك شوفوها. وراح نزيد شوفوا بلاكه واحده يعني تاع شوكولا بلون، هذيك تخي واحد، يعني خط واحد تاع شوكولا بيضه. اللي ما يحبش يدير شوكولا بيضه يعني يدير لافاني. شوكولا بيضه نخليها حتى الاخر ونضيفها. نخلط الاول هذاك السكر والحليب والمايزينا بارد في بارد، ومن بعد نحطوه في النار حتى يبدا يتماسك. هنا درت لافاني اضافه الى شوكولا، بصح وإلا ما درتوش شوكولا كتروا لافاني. لافاني درتها حتى بدا يتماسك الكريمه تاعنا. وانا الاول ما كنتش نستعمل الفوي، على بالكم قلت لكم الفوي يعطل باش تختار لنا الحاجه، تبدا تتماسك. باش استعملت الفوي باش نكمل ندوب بالشوكولا بلون اللي كنت سكرفشتها باش تذوبلي بكل سهوله. على بالكم ما تحبش الشوكولا بلون، ما تحبش الحراره بزاف، علاه بزاف اللي تخسر لهم كي يذوبوها. على هذيك نسكرفجها وماذا بيا صافي، يا ديروها مع الاخر كي تطفوا، يا تمتم يعني طفوا على النار، تقعدوا تحركوا هكذا تلقاو الكريمه ليس. وما تسناوهاش حتختلكم بزاف، لانه كي تبرد راح تزيد تشد روحها. شوفوا وقتاش تحبسوا، كي تشوفوها تقلبوها هكذا تلقاوها تنفصل على الكاسرونه. شوفوا تبان بلي اي تنفصل شويه. تما نحيها نحطها في بول، ولا يعني نغير لها الاناء باش تبرد بالخف. نغطيها، ولازم الغطاء تاعنا يكون يلامس الكريمه. ونديرها في المجمد، انا ماذا بيا صافي في المجمد باش تبرد تمتم. واللي عنده وقت ودارها من تحت يخليها تبرد بعقلها. في هذاك الوقت واش راح ندير الكولي تاعي، ومام طون نكمل نزين هذوك الكيسان. نزين الكيسان نحي هكا الشرائح تاع الفراولة اللي شابين نزين بيهم، واللي تكون يعني صغيرة ماشي قد خدها. يعني هادوك اللي يقعدوا نقطعهم رقيق ونديرهم كولي دو فراز، يعني كولي تاع الفراولة ولا عجينة الفراولة.
كي نلصقوا الفريزة يعني نخيروا الحبات اللي يكونوا متساويين وتلصقوهم غير بيديكم، يعني ما كاين حتى حاجة، ما تحتاجوا حتى حاجة باش تلصقوهم على الكيسان تاعكم. نظن هكذا رانا فاهمين. هنا كملنا الكيسان نروحوا لهاديك الفريزة. الفريزة شوفوا عندي الكمية تاع فريزة ما تكونش بزاف على حساب يعني الكمية اللي درتوها. درت مغرفة سكر ومغرفة تاع فلون ذوق الفراولة، وضفت فنجالتين تاع الماء، ومن بعد نصدقكم القول زدت نص وخليته يطيب حتى يعني طيب. هذيك الفريزة حبستها غير هكذا بالفرشيطة شوية، مانيش حبتها بيوري، وميم طون باش تكون طرية ويعني زايدة فوالا. هنا كنت أنا زدت وما صورتش مغرفة تاع مزهر كي طفيتلو، أنا وريت لكم يعني نزيدوا لها قسم مغرفة مزهر اختياري. أنا نحب فيها هذاك الذوق تاع المزهر، مع إنه ماشي من محبي المزهر بزاف، بصح يعطيه ذوق ما شاء الله. هذيك الكريمة تاعي راهي بردت، قد ما تكون باردة يعني مليح. درتها هنايا ونضيف لها 3 مغارف كبار تاع لاشونتيي بعد ما نكون دربتها شوية وخففتها، يعني ما نديرهاش وهي هكذاك ثقيلة. شوفوا خففتها شوية الكريمة هذيك، ومن بعد هنا ضفت هادوك 3 مغارف تاع لاشونتيي. هذيك في الاول قلت لكم تقدروا تنقصوا السكر باش ما تجيكمش حلوة بزاف. انا برك الزوج تاعي كل ما تزيدي سكر كل ما يقولك هذه بنينة، وانا الكونتخاغ تاعو، انا ما نحبش كامل حاجة حلوة. هنا راهي الكريمة تاعي واجدة خفيفة ما شاء الله. نديرها في كيس حلواني باش تساعدني يعني برك في المونتاج تاع لي فيغين تاوعي ولا الكيسان تاوعي. نجيب هذوك لي فيغين تاوعي ونبدا نعمر في الكريمة حتى نغطي هذيك الفريزة. يعني كي يكون كاين فراغ بين الفريزة هذيك الحبة وأختها تجي تبان هذيك الكريمة في وسطهم بيضة تجي خير. أنا لأنه الكيسان تاعي صغار ما بانتش مليح، أنا نحب كي تكون يعني تبان بين الحبة تاع الفريزة وأختها. نساوي هذيك الكريمة من الفوق هكا. إذا ما تساوات لكمش يعني شمخوا برك المغرفة تاعكم بشوية ماء ومشوها، يعني شمخوها ما تخلوهاش تقطر. ومن بعد نجيب هذاك الكولي تاع الفريزة ونديرو من الفوق. ما لازمش يكون سخون، لازم تخلوه يبرد باش ما تذوب لكمش هذيك الكريمة. وشتو درنا فيها لا شانتيي باش تقعد محافظة على القوام تاعها وتخرج واحد التحلية وتشوفوا خفيفة بنينة وسهلة التحضير. يعني ولادنا يحبوا هذا النوع من التحليات، وبناتنا يحبوا يدخلوا الكوزينة يديروا هذه التحليات. يعني إذا راكي تشوفي فيا أعطي الفيديو لبنتك وخليها تدخل الكوزينة تحضرها لك وتحطها لك في سهرة رمضان هدايا، ولا حتى في الصيف ولا طول السنة اللي مخبي الفريزة في المجمد. هذه هي الفايدة تاع المجمد. يجو هادوك الطبقات، تجي الكريمة، تجي الكاطو، يجي هذاك الفريزة، ومن فوق هذاك كولي تاع الفريزة. واش نحكي لكم ولا كولي الفراولة كولي والفراولة تجي قمة في البنة. حبيت نرحب بالمشتركات الجدد اللي دخلوا معنا لانهم قلالة، ومالين الدار نقولهم الدار داركم ونظيفة عندكم. بنتي ايه انتي انا معاك، نوضي ودخلي الكوزينة وديري هاد العرسات الخفيفة. العشية كي يجي بابا قولو يا بابا اروح تشوف بنتك الشويطرة واش دارت لك. وهذه كي تبرد واش نحكي لكم في البنة. شوفوا هاي لك التحلية تاعي ودوك تشوفوها من الداخل كيفاش تجي، مع انه انا ما ناكلش الحلو. وشوفوا كليتها وذقتها في خاطركم. شوفوا كيفاش تجي كريميه، تجي ما شاء الله، يجي قوام تاعها هايل. قلت ناكل لقمه برك حتى نلقى روحي زدت الدوزيام. زوج تاعي من هاي راهي تاكل هاي تاكل من قوه ما ناكلش الحلو خصوصا في رمضان امبوسيبل، يعني ما نقدرش ناكل الحلو. بصح اللقمة الأولى ذقتها في خاطركم، الثانية كليتها بصحتي بصحتكم انتوما تاني اللي جربتها، أكيد راح تعجبها. ربي يتقبل منا ومنكم صيامنا وقيامنا. وفي الأخير ما بقى لي غير نقولكم أتهلاو في روحتكم والسلام عليكم.